مرحبا بكم عند بيغ فوت في الغابة. اليوم غادي نوجدوا وصفة كيعشقوها اليابانيين، دجاج كاتسو مقرمش من برا ورطب من الداخل. باش نوجدوا الدجاج كاتسو خاصنا هاد المكونات. هنا عندي صدر دجاج طري مطيب مزيان، بيضات باش نغطيو بهم، دقيق ابيض و chapelure راسلادي خرانكو يعني البانكو رزله اللي غادي تعطينا داك ال croquant، شوية الملح، البزار، وطبعا زيت القلي. وباش نكملوا الطبق شوية روز مفور و sauce teriyaki. دابا ندوزو لوحده الجد. ها صدر الدجاج نغطيوه مزيان في الدقيق، من بعد في البيض، واخر حاجة في ال chapelure. ودابا بلا ما نسناو بزاف، شوفوا القرمشه، الله الله، هاد الكاتسو ديالنا طلع بحال الذهب. نقطعوه باش نقدموه بحال الشاف ديال طوكيو. دابا وصلنا للمرحلة الزوينة، غادي نصايبوا الصوص ديال الكاتسو. ها هو السويه، العسل، الثومه وشوية سكينجبير. يلا بينا نخدموا. شوفوا الصوص كي داير، كيتعسل مزيان وكيخرج الريحة بنينه. غير نخليوه يطيب شوية ويولي واجد باش يصاحب مع الكاتسو. وها هو الكاتسو ديالنا، درت له داك الصوص المعسل اللي حضرنا. شوفوا كيفاش كيهبط فوق الدجاج، داكشي ديال بصح بصح. وها هو الطبق واجد، كتشوفوا معايا crispy سخون وكيحمق. جربوه وغادي تشكروا. واو، واخا نقول لكم مقرمش معسل والذوق تيشطح في الفم. ايوا حضروا روسكم، الوصفة الجاية غادي تفاجئكم، شي حاجة عمركم دقتوا بحالها في الغابة. تبقاو معنا وبارطاجيوها مع صحابكم.